الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اطل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وَعَلَّمَ وقال عليه الصلاه والسلام الطهور شطر الايمان والحمد لله تملا الميزان وسبحان الله والحمد لله تملا او تملا ما بين السماوات والارض والصلاه نور والصدقه برهان والصبر ضياء او كما قال عليه الصلاه والسلام اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد بسم الله